المصور والتصوير والمؤخر ديال السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كثير من الساكنه ديال المدينه الجديده والمتتبعين ديال الشأن المحلي ظلوا كيتساءلوا منذ تولي المجلس الحالي مهام التسيير لماذا توقفت الاشغال بمدينه الجديده، خاصه اللي كتعلق بتهيئه ديال الشوارع. كانت هناك اجابات محتشمه من هذا الطرف او ذاك، كانت هناك اتهامات متبادله. كان اخرها خلال الدوره الماضيه بعدما تحط هذاك التقرير ديال اللجنه باش يطالعوا عليه جميع الاعضاء ديال المجلس الجماعي. هاد النقاط هذه اللي ارتئينا اننا غادي نحاولوا ما امكن اننا نبداو ناخذوها كنقاط ونناقشوها مع بعض المستشارين ولا بعض الفاعلين ايضا المتتبعين للشأن المحلي او بعض الحقوقيين لما لا. اذا غادي هذه السلسله كامله غادا تمشي بخصوص هذا التقرير هذا اللي كيتضمن ما هو متعلق ب يعني تسيير الفتره ديال المجلس السابق وكذلك المجلس الحالي. في البدايه عندنا ثلاثه ديال الصفقات اللي كانت متوقفه وهي اللي ثارت الجدل، وفي هذا الصدد غادي نستقبلوا معنا احد المستشارين ضمن المعارضه كيتعلق الامر بمصطفى الماحي، وكذلك غادي يحاوروا احد الزملاء اللي هو سي حمزه رويجه. اذا بدايه سي مصطفى الماحي مستشار بجامعه جديده، مرحبا بك. سي حمزه رويجه، اتمنى لك حظ موفق في هذا الحوار هذا اللي كيتعلق بهذه الصفقات. بدايه كلمه تقديميه لهذا. بسم الله الرحمن الرحيم. في بدايه نشكر جديدة نيوز على هذه البادره ديال القراءه التقييميه ديال التقرير اللي جا ديال وزاره الداخليه. هذا التقرير باش نصحح الكلام اللي قلته في البدايه انت، هذا التقرير هو جا بخصوص التسيير ديال 2000 سنه 2016 و 2017. كل ما تضمنه هذا التقرير يتحدث عن التسيير ديال المجلس الحالي، لان اللجنه جات تدقق في التسيير ماشي في التشكيل، تدقق في التسيير ديال المجلس الحالي بخصوص جميع ما جا في هذا التقرير. اللي مزيان اللي خديتي الحلقه الاولى تتخص هذه الصفقات المتوقفه ديال لي بينيترونت. هاد لي بينيترونت سواء كان تفكير ديال المجلس وديال العامل كامل وديال الفاعلين اللي كانوا كيقترحوا، فهي كانت بادره مزيانه، لان كنت تصوروا هاد لي بينيترونت بجوج كانت غتولي الدخله ديال الملاعقه والدخله ديال مراكش تولي واحد الدخله ديال المدينه الجديده. وهذا الشيء اللي باغا جديده، باغا هاد المداخل لي بينيترونت ديالها يكونوا مزيانين. ملي جا المجلس الحالي بدا غادي خدام في هاد الصفقات بجوج، وبدات الاشغال عاوتاني وتخلصوا الناس في دي ديكونت في هاد الصفقات. فاذا بي تتوقف الاشغال اللي خاصو يجاوب، وان كان انه في التقرير كانوا تيجيو بواحد الطريقه اللي فيها شويه ديال الدفاع. انا ما ندفعش، لان اصلا اللي تيهمني هي الجديده، كل ما يهمني لا بالربيعه لا سوده لا الماحي لا اللي جاورا الماحي، حتى واحد ما تيهمني في الاتيسيه. اللي تيهمني هي مدينه جديده. مدينه جديده كتحتم علينا اننا نخدموا هاد المشاريع نكملوها. اش هي الاسباب اللي وقفتها؟ والطريقه باش توقفت الطريقه ماشي قانونيه، لان ملي تيجي الرئيس الحالي راه خدم في هاد لي مارشي، راه كاينه اون كونتينيتي ديال الاداره، راه ما وقفاتش الاداره تما، راه السيد خدم وراه خلص مجموعه ديال لي ديكونت. اذا الاستمراريه كاينه. الجواب على السؤال علاش وقفت خاص الرئيس الحالي يجاوب، لان وانا معاه الا بغى يوقف ولكن بطرق قانونيه. غتعيط للشركه ديال امانه الداري، تعيط للشركه تريزيني معاها الا قال لك داكشي ما مزيانش،
تعيط حاجه اخرى اللي هي راه عند القضاء، هو ان في الوقت اللي كتقول هذه الصفقه فيها اختلالات ولا فيها اختلاسات ولا هذا، تتحكم على واحد الصفقه وهي ما قدرتش. لنفرض مثلا هذه الصفقه هذه فيها شي حاجه اللي هي زايده ما كانش خاصها تخلص وتخلصات، راه باقي ما سديتيش المارشي السيد، راه باقي المارشي ونقول دير خبره كيف قالت اللجنه ديال التدقيق، قالت لي دير خبره، جيب مختبر يدير لك خبره مضاده وتعطيك الشركه، لان حتى الشركه راه ما يمكننا شيء نضربوها وما يمكنناش نسمحوا في الماليه ديال البلد. هي غادي يجيو جوج يجي الخبير ويقول لنا واش هاد الخدمه كل هذه المخلصات دارت، واش كاين شي حاجه اللي ما دارتش، كانت شي حاجه ما دارتش حيدوها الشركه وبقى الشركه ما كملاتش الخلاص ديالها. اما انك نجيو نوقف لما نعطيو الامر الضري، راه الشركه حتى هي راه مؤسسه، الدوره الحسابيه اللي راه مشاو حتى للقضاء، راه يقدر حتى هما بحال اللي وقع في شارع النصر يذبحونا نولوا مخلصين الصفقه ومخلصين الضرائب، وهذا الشيء ماشي في مصلحتنا. علاش ما نكونوش قانونيين اكثر من الشركه، نعيطوا للشركه ونجيبوا خبره وان كان دابا الرئيس دابا ولا مطالب انه يدير الخبره هو لانه هو خلص. انا نعطيك حتى الارقام ملي كنمشي مثلا الصفقه 16 2014 هذه الصفقه هذه اللي كانت عند الشركه ديال المجازين، البيرو ديتود اللي دار السي بي اس بيكترا، البودجي ديال المارشي هو الميزانيفو ديال لا روت ريجونال 301 وهي هذه غدا الوالديه. المارشي باش داز 62 مليون و 390 الف و 508 الف ديال الدرهم. الديلي اللي كان عندنا باش يدار فيه هذا المارشي هي 5 شهور. لي ديكونت بروفيزوار اللي تخلصوا راه تخلص الاول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس. هاد لي ديكونت اللي تخلصوا راه كاين اللي يتخلص في هذا المجلس السابق ويتخلص في هذا المجلس الحالي. انا ما كنقولش المجلس السابق والمجلس الحالي، راه الاداره كاينه الاستمراريه ديالها، ملي جا الرئيس وخلص من حقه يخلص. ولكن حتى الا بغيتي توقف حتى الا بانوا لك نظام مالي، هاد الشركه راه وليتي انت اللي مسؤول دابا تحاسبها، وقفها مع خبره مضاده الا بانت شي حاجه تخلصت فيها ما كايناش. لا واش بالنسبه لهذه الصفقه اللجنه واش ما دارتش ملاحظات بخصوص المجلس السابق؟ دارت وفي الاخر قالت لا حيت قلتي لي قبيله ما كيتعلقش بالمجلس السابق. انا هادشي علاش قلت لك قبيله، قلت لك راه المجلس السابق ملاحظات كتعلق بالمجلس السابق وملاحظات كتعلق بالمجلس الحالي. لا، الملاحظات كتعلق بالصفقه، ما كتعلق لا بالمجلس السابق لا بالمجلس الحالي. عندنا الصفقه لقينا فيها دابا لي زانومالي مثلا، سيبوزون دابا انا ما نقدرش نحكم لان لابد من خبره. سيبوزون لقينا فيها لي زانومالي، شكون اللي عنده الحق انه دابا يوقف وينقص لهم الفلوس؟ هذا هو الرئيس الحالي، اما الرئيس السابق راه مشى في حاله. ملي كتجي تقول لي هاد الصفقه دارت زادوا فيها شي حوايج اللي ما كانوش كنا شي تحملات، ملي الرئيس كاع بغى يوقفها من الديبار كان ملي طلع يوقف ويدير خبره. ولكن اسمح نعم الارقام هي مهمه بزاف اساسا. حنا استطعنا نتوسطوا واحد جوج محاضر ديال الاجتماعات اللي كانوا بتاريخ 27 ماي 2016 رأسوا رئيس المجلس البلدي بالربيعه الحالي والنائب الاول والمهندسين وواحد من تاع العماله مدير شركه وكذلك مدير قسم الدراسه. هذه جوج شركات، شركه بيكترا ولا شركه المجازين. وفي هذا المحضر ديال الاجتماع تيأكد على ان النقطه الاولى ان الاشغال ديال الاداره العموميه ولا الاشغال ديال يمكن بين الشركات كانوا كونفورم وكاي ديال شرط، يعني كانوا طبقا لنفس التحدث. وهذا محضر يعني كيقول ان الامور مزيان وعطاو امر في الاخير وديماغات للقانون يكونوا يعني بدايه ديال السنه الاولى ديال شهر 6 2015 تستأنف الاشغال. مزيان، هذا محضر دار في العماله واللي الرئيس الحالي هو النائب ديالو المهندسين مع المهندس الى اخره تيقولوا بلي راه غادي يعاودوا يستأنفوا الاشغال في هذا التاريخ. علاش ما تستأنفوش؟ خاصهم يستأنفوا، حتى لما بغاش الرئيس يستأنفهم خاص يكونوا عندهم مبررات. هاد الكوميسيون هادو راه هما
بحال واحد لما تقول واحد الارضيه منطلقا منها الرئيس كياخذ قرارات. ملي كتقول لي هذه اللجنه الخدمه راه دارت هذه ناقصه هنا هذه كذا، خذها بعين الاعتبار. كاين حاجه اخرى من غير هذا الشيء، انا نمشي معك حتى من المحضر، الى من ورا المحضر عاد بان ليه هو العيب تدير خبره. والخبره انا ماشي بديك الطريقه نجيب بيروديتي صاحبي انا هو اللي غادي يديرها، لا، غنجيب واحد خبير اللي غادي يدير داك الشيء، وغتكون الشركه حاضره. غنقول لي شوف اسي هذا الشيء راك ما دايريش. ملي واحد الحاجه تكون ما نديروهاش ما نديروهاش، الشركه كتشوف بعينها بديك الحاجه، حتى الشركه تجي تدافع على راسها، والجماعه يجوا المهندسين ديالها يدافعوا على راسهم، وبالتالي غادي الشركه تاخذ داك الشيء اللي دارت. دونك المارشي باقي ما تسدش، ما نقدرش نقول انا دابا فيه اختلاسات يا سيدي. لنفرض مثلا جيتي ولقيتي فيه شي حاجه تنقصها، راه باقي الكماله باقا عندك، راه باقي التالي شاد المارشي في يدك. دابا باقا الشركه قدامك اللي تنجينير ديالك كيخرج كنشوفوا عندك نديرو بيتي اللي كيخرج معاك عبر مع هاد الناس او عبر كاع، مع العلم انك راه خلصتي دي كونت. نمشي معاك المارشي الاخر السي حكا. بالنسبه للمارشي ديال 17 2004 راه تخلصوا فيه دي كونت، بغيتي نعطيك دي كونت بالارقام نعطيهم لك. راه ملي كنمشيو دي كونت نمره 5 6,687,811 ألف درهم اللي خلص دي كونت الخامس بالربيعه، والدي كونت نمره 6 هو 13,449,304 اللي خلص بالربيعه. ملي كنقولوا هاد دي كونت راه فلوس خلصتي انت كرئيس حالي، واش انت خلصتي وكتقول لي انا المجلس السابق وبالتالي خلصتي حتى شنو؟ ماشي اشغال، هذه هي اشغال، وباش عرفنا هاد الاشغال اللي درتي انت راه معقول. وقت الحاله السماحيه اللي تقول ان استمراريه المرفق العمومي استمر، يعني ولو جات انتخابات جديده جابت تبديل، ولكن الاداره العموميه الجامعيه استمرت في الاشغال ديالها بشكل عادي. خاصة تكمل هاد المارشيات اللي واقفين دابا لنفرض بدات عاودت انتخابات ولا تعزل الرئيس ولا هذا خاصو يكمل. يجي رئيس اخر غيشوف اشنو عنده وغادي يكمل. انا نعطيك كثر واش ملي مشاو ديك وان كانت هذه ما خارجه على التقرير، ملي مشاو للصفقه ديال الساحه ديال البريجه هي تيدار بيروديتي سي بي اس وكانت خدامه توقف المارشي، ريزيليو مع الشركه وجات لانجينيور خلى البيروديتي ودار هو سي بي اس ولونصاو رغم انهم مخلصين البيروديتي ولونصا المارشي وكملوا الصفقه وخلصوها وراه تريسبسيونات تتهادوا تريسبسيوناو اكثر من هذا الشيء. هاد الشركات كاع ما كانوا ما خدامينش ونعيط لهم ريزيني معاهم، وداك الشيء اللي شاط نصاوبوا المارشي اخر حتى ما بقاتش عندي الفلوس. وهذا هو العيب اللي كاين في المارشي، هو انك ايبيزات اغلبيه ديال الفلوس ما بقاتش تكمل هذا يا سيدي. نحبس معاه حتى فين وصلت وريزيني وندير صفقه اخرى ديال التتمه ديال ديك الاشغال. بالله عليك واش انا باغي نصوب دخله بحال ديال الدار البيضاء وانا نخليها بحال هكا كيف كاينه دابا في الدخله من هنا ومن هنا؟ تنحبس هذه هي الجرأه ديال الرئيس، نوقف نخلص على حساب الخدمه ديال نجيب لي خبير نحسب معاه ويجي البيروديتي ويجي الشركه ويجيو الصاف ديالي انا كبلديه نحسبوا معاه. حنا ما باغيش ناكلوا الشركه، حتى الشركه راه مؤسسه ما خاص نحافظ عليها، لان الشركه راه تي خاصها تخدم. ما كتشقش لها فلوس نشدهم عندي ونخليها، والا راه غتدي من المحكمه وغتحكم عليها رغم انها غنضررها. تنعيط لهم ونحبس معاهم ونلونسي مارشي اخر جديد ومواصفات جديده. بغيتي كاع تبدل انت كرئيس، كنت لا فيزيون ديالك انت كرئيس حالي تقدر تكون مخالفه للرئيس، ماشي الرئيس ماشي حالي مخالفه للمجلس السابق. ندير لا فيزيون ديالي انا التصور اللي عندي اللي باغي نديرو ربما فيه شيء، اما بعض التغييرات اللي باغي ندخلها مع المارشي وقف وندير مارشي اخر وكمل لا فيزيون ديالك انت. اما انك توقف تقول لا وانا ما درت انت شنو ما يمكنش. الجواب ديال الجماعه على هذه الملاحظه ديال اللجنه، وكذلك بعض التصريحات اللي هي صغيره في الراي العام تيقولوا على ان القضيه معروضه امام انظار القضاء وان فيها تحقيق، وهذا الشيء هو السبب اللي تيخليهم انهم ما يكملوش الاشغال. كنعرفوا ان الفصل الماده الثانيه من الفصل اللي غنمكن كنديروا قانون الكفاره ان الشكل في الصدر السابق ان باقي ما كاينش شي حكم قضائي ولا شي جلسه ولا شي حاجه. واش هذا السبب مقنع باش هاد الاشغال توقف؟ شوف القضاء من حق اي مواطن يمشي يدير دعوه، مواطن عادي من حقه يدير دعوه. الدعوه لا عيطوا ما عيطوش غير الرئيس السابق، راه عيطوا الرئيس السابق
عيطوا للستاف اللي كان معاه، عيطوا للرئيس الحالي، عيطوا للستاف اللي كان معاه، عيطوا لي انا. مشينا، وهذا ماشي عيب انك عيطوا وتجاوب. خاصك تمشي وخاصك تجاوب. خاص الامور تيكلاطا. يقدر يكون شكايه تحفظ، تقدر تعرض على القضاء، يقدر يتحاسب فيها الرئيس السابق، يقدر يتحاسب فيها الرئيس الحالي. هذا مسار اخر. حنا كندويو على الصفقه اللي خدامه دابا. واش اي واحد ما تقيد دابا بالرئيس على شي مشروع يوقفوه؟ ما يوقفوش. كمل المشروع ديالك. انت راك خدام، الرئيس الاقليم راه مشى ولا رئيس اخر، وهذا الرئيس الحالي راه كيخلص. انت بديتي تخلص وديتي خدام وكنتي تابع مولين الزفت ديال الزفت هنا ما تخرج ديال الزفت. انا كاين فيديوهات كيقولوا لي الزفت في الشتا لا الزفت هنا كذا. انت راك خدام ملي خدمتي، ما بقيتيش تقول لي انا دابا خلصتي، تقول لي لا دابا تيقول اين القضاء غيقول؟ القانون اش كيقول؟ القانون اش كيقول لك؟ ملي تبغي هاد الناس تبان لك شي حاجه ولا على التراضي، وخاصه الا بغيتي دير امر داري خاص يكون عندك مبرر. انت بغيتي توقف غير مؤقتا خاص يكون شي سبب علاش غتوقف. تكون مثلا الشتا بدا تصب غدير امر داري تتحيد الشتا لان هذيك ديالك كتحسبت عليه غتضر. تكون شي حاجه اللي اما ان المارشي يكون غالي انت كتخلص فيه وخدام فيه. انت جيتي قلتي لي اكثر من هذا. انا عندي الخبر باللي ديكونت من السنين ثاني الرئيس الحالي وحاطو عنده وما صيفطوش المونداتمون. عرفتي شنو هي هذه؟ سنيتي عمرتي الشيك كتساني قدا وقدا، الشيك ديالك عمرتو حطيت الشيك قدامي، انت راه كتسنى وصلني الشيك كيدوز لي فلوس، ياك شيكك هاو راه فلوس هي اللي كتسال. ملي كدير ديكونت راه فلوس، راه تعترفتي بلي داك السيد عطيتيه كيتسال قدا وقدا، ولاش ما خلصتيش؟ دونك هاد القضيه ديال انه يكون شد عنده هذاك لو شيك ولا شد عنده مسند ديكونت وما صيفطهاش، حتى ممكن انه يقول لك تدارك الامر بانه راه الاشغال ماشي هي هذيك وبالتالي ما خصوش يخلصوا. هنا اشغال ماشي هي هذيك اللي دارت في عهده هو. هو ملي كدارت في عهدك انت ما تسنيش ليه ديكونت، ما تسنيش ليه بي في ريسيبسيون، راه موظفين ديالو كيسني، ماشي ديالو راه ديال البلديه. ملي كيقول لك راه بيرو ديتيود هذاك كيسني معاك، انت كيتحمل المسؤوليه. ملي تيقول لك الاشغال هذه دارت وتبعتي معاه وعندك لي بي في ديالك باش دار ديك الاشغال وخلصتي سنتي لي ديكونت تعطيه فلوس ولا شداني. ثاني واحد الحاجه سي حكاك في المارشي. هاد المارشي هذا السؤال كنسولو ليه شحال هاد المارشي مع المارشي ديال ليتشي البلديه خدات فيه 10 الملايير ديال الكريدي. هاد 10 الملايير البلديه كتخلص. واش انا كنخلص واخد من عندك كريدي كنخلص لي زانتيري ولا باغي ما نستعملش الكريدي؟ هادشي تعطيني الفلوس كنخلص عليها في دي زانتيري وما وظفتهاش وما وصلتش للوبجيكتيف ديالي. لوبجيكتيف ديالي هو البينيترون تولي بحال ديال الدخله ديال الضريبه، ما ولاتش بحال الدخله ديال الضريبه. علاش وقفتها؟ ما عنديش جواب. حتى الاجوبه اللي كدير اجوبه مجانبه تصاوب. حتى حاجه اخرى ملي تكون المصلحه ديال المدينه ما يهمني لا بالربيعه لا سجده لا النوابيه بسجده. قلتيها قبيله كمل. لا ملي تكون المصلحه ديال المدينه نمشيو مع المصلحه ديال المدينه، نخليو الامور تمشي. الحوايج اللي هي داخله في السياسه نخليوها داخله في السياسه. غادي معايا على المارشي 1 زائد 1 يساوي 2. باغي نوقف مارشي خاصني علاش غنوقفو؟ ما عنديش علاش نوقفو ما نوقفوش. واش انت دابا كتعتبر بانه لو مارشي كان سليم، بان الاشغال كانت هي هذه؟ انا سولتك رايك دابا، ما كنقولش لك تقول لي حنا ما درناش خبره باش نعرفوا. عينك وتجربتك راك عندك تجربه في المجال. واش دازت الاشغال داكشي اللي كان خص؟ ملي تيكون المارشي غادي وداروا فيه وانا ما تبعتوش، كنت تبعتو انا ما غنديرش فيه لي زافير. السبب بسيط هو انني انا تنخاف شويه بزاف من القانون، ولكن ملي دار هادشي ودي بي في وفيه ديال العماله فيه ديال لاراضي فيه كذا كيقول لك هذه غنديروها هنا كيجيو شي حوايج كيتحطوا لهم في الطريق ودوزهم السيد وصنع عليهم وراه في المحكمه كيسولوا فيه عليهم. انا ما نوقفش، انا ما تنقولش داكشي اللي دار كل راه في نظرك السي الماهي لنفرض تمت الادانه ديال الرئيس السابق على هذه القضيه هذه، اش غيديروا بهذاك اللي طرافو الا تخلصوا؟ ماشي غيقولوا لي ما كانش خصهم يداروا ورجع لهم؟ لا ما قادرش ترجع للطرافو. ثانيا واحد القضيه نشرح لك الادانه، حيت بزاف كيدويو على الادانه. الادانه فين كتكون؟ اذا كان شي اختلاس
اما الا كنت انا مثلا هذا الكاس خاصني نحطه هنا وحطيته هنا راني خالفت، راني درت مخالفه، ولكن انا ما اختارش الكاس، ما ديتوش انا ديتو، حولته من بلاصتو ولا درت خدمه اخرى في بلاصه خدمه، ولكن الاصل هو انني ما خلصت شي حاجه ما كايناش. الهضره اللي كدور السي ماحي ولو انني كنتحفظ مع النوبات عليها، لا انا ما غنتحفظش دابا. المهم الهضره اللي كدور كيقول لك بانه هادوك الدريبات الصغيورين اللي تم التزفيت ديالهم حتى هما دخلوا في حمله انتخابيه. واش هذيك ما غتكونش فيها الادانه؟ لا شوف سيبوزون دخلت الادانه، لا هضره كدور، انا ماشي انا انا معاك، انا غنجاوب، ما نبقاوش ياك سمعتي حتى انت هاد الهضره بعدا؟ لا انا راني كنسمع هضره اخرى من غير هذه كنسمعها. تصنت المهم ملي دابا هاد الطريق اللي جينا مع الاجتماعات كتصوب فيها المجلس الاقليمي، ملي كيصوب الزناقي اللي خارجين، ملي كتوصل الزناقي اللي خارجين ديال اللي داخلين لهذاك الشارع اللي غادي كيصوبوا من الدخله ديالهم ما كيتصوبوش. كيتصوب لان انا ما صوتيهمش اصلا، هذاك الشيء اللي صوتيه كله كيبان لك راه الدخله ماشي الزرقاء كامل. سير كمل اسيدي كمل. انا معاك. ثانيا كتبقى واحد القضيه، شي غتقول لي كان عليه سبق هادي على هادي، انا ما ندويش معايا على بحال هكا. هذا الشيء اللي كان كيدار راه سي اون فيزيون ديال واحد الرئيس كان، ياك هذا رئيس اخر جيتي لقيتي داكشي داكشي اللي دار ما تدويش عليه. واش راسك الزرقاء هذيك راه زفتها مع المصمود وجا ارسل رد دار الجليج وعاود جا الاخر من وراه بدا الحي الجليج ودار الزفت. ديفيزيون ديال لي بريزيدون كل واحد، رغم ان انا ضدها لان فيها شويه ديال الكاسبياج ديال المال العام، ولكن انا ملي جيت كرئيس غنستوب ندير لا فيزيون ديالي انا نخدم نكمل، خاصني نكمل البلان ما نكملهاش. واخا لقيتي ما تحترمش دفتر التحملات يا سيدي انت اللي كندوي معايا هنا على لي ديكونت، ياك راه كتقول الديكونت الاول خلصوا السجدات، الثاني خلصوا السجدات، الثالث خلصوا السجدات، الرابع خلصوا السجدات، الاشغال دارت قبل ما تجي انت. ملي جيتي انت خلصتي الديكونت الخامس والسادس. ثانيا واحد القضيه ملي كتخلص الديكونت الخامس والسادس راك دير النيه بحال راك قبلتي كل ما داز في دوك لي ديكونت الاولين. ملي كتبغي توقف، انا كبريزيدون طلعت ما عجبنيش واحد الخدمه، غنعيط الشركه غندير مع النور الداري غنقول لهم غندوزوا هادشي اللي داز عندكم ستوبي ونحبسوه عاد نكمل معاك. دابا هاد الملف ديال هاد الصفقات اللي تصافي بالجلال منذ بدايه ولايه هذا المجلس الحالي، السؤال اللي تيطرح كيفاش هاد الهيئه اللي كترفض الشكايه توصلوا بهاد الوثائق؟ باش ما كيبانش ان كاين نوع من التواطؤ السياسي عند الاغلبيه الحاليه وانها هي اللي كتدبر هاد المكائن واش ما نسميوهم. ولكن بغض النظر شكون اللي حال الوثائق على النيابه العامه؟ يعني شكون اللي دار الشكايه؟ الجمعيه ديال المال العام. اكثر من هذا انا يشرفني دابا وانا باقي معاك السي حكار، انا معاك السي حمزه رويجه كيسول فيا، انا شريف لي انا يكون يا ريت تكون كاع الناس اللي يجيو يسولوني يكونوا في هذا المستوى على الاقل، حتى السؤال ديالو غيكون حاط ولا تم في هذا غيكون عنده درايه بهذا. ملي كنت تجيني هذا اللي مشى حط الشكايه وتلقى ما عندوش شهاده ابتدائيه وكيدي طيب معايا في دي كونت وغادي حاط داكشي بهذا شيء طبيعي. انا هو اللي ماشي هو اللي مصوب، ولكن هذا ما تيعنينيش. حطيتي الشكايه حنا غنجاوبوا عليها، ولا كانت فيها شي ديزانومالي ولا اختلاسات لا راه القضاء غيقول الكلمه ديالو. ولكن انا اللي ضد السي حكار هو انني نستعمل هذه الوسائل باش نوقف مشاريع ديال المدينه. المدينه اهم مني، اهم من سجده واهم من الربيعه. المدينه ما توقفش، هذا القانون. بغيتي توقف مشروع وقفوا بالقانون. اما بجي انا هذا السؤال طرحته قدام السيد العامل واحد المره اجتماع مع العامل وطرحته في دوره على الرئيس، كنقول له وطرحته في الكلمه ديالي المؤخره في القراءه ديال هذا التقرير، تنقول لهم ولاش الاشغال توقفات؟ عطوني جواب. انا لحد الساعه وانا عضو في المجلس البلدي ما عنديش جواب حيت ما كاينش شغل داري.
ما عندكش الشركه ما كاينش واحد قال لها وقفي بفمه، ما عطاش شي ورقه قال لها وقفي. شكون وقف الاشغال؟ غدا ولا غدا مشينا للمحكمه، انا ما بغيتش لا بيد خسر، باغا تربح. اذا بغيتي تربح خاصك تكون ضابط ورقيه قانونيه. دابا على ذكر البلديه تربح ولا تخسر، دابا الناس اش كتقول؟ كاينين اللي كيقول لك الرئيس الحالي راه كانت عنده حسن نيه وكان باغي يخلي الاشغال تستمر، والدليل انه خلص هذيك ديكونت الاولى، ولكن ان الشركه ما بغاتش تصحح الوضع اللي لقى عليه بانه فيه بعض الامور اللي مخالفه للمضمون ديال الصفقه، هي فين لجا انه يحبس عليهم، وهي فين وصلوا هذه المساله. اصلا هو انني انا ندافع على الرئيس سواء كان الحالي ولا الفايت. علاش؟ لان ما غندافعش على الرئيس، كندافع على البلديه. انا الشركه خصم ديالي مادام اذا كانت ما دايرش الاشغال كوم يفو، انا بالنسبه لي الشركه خصم ديالي، ولكن ما يمكنليش نجي عند الشركه ونقص ليها. تنعيط لهاد الشركه نجيبو خبير، اجا خويا دير لنا خبره لهاد الخدمه، اذا كانت الشركه دارت الخدمه راه خدت فلوسها كانت فاتت نقص لها. انا باقي ما سالهاش المارشي، باقي ما قلتيهاش. انت غنقول كاين الاختلاس فيه اللي تسد المارشي، اللي غيسد المارشي ماشي الرئيس اللي فات، هذا الرئيس. الا لقيتي دي زانومالي لا الشركه فايته، انا ما كندويش على دزي لهاد الزنقه ولا دزي لهاد الزنقه، هذوك دي زيرور ولا اخطاء ولا هذا ما فيهمش اختلاس. انا اللي اساسي عندي انا هو نضبط الاختلاس. الا كانت الشركه دابا نديباسي في الفلوس شي حاجه نتصل عليها، انا باقا خدامه معايا ونجي لها خبره مضاده ونشوف الخدمه واش دارت ولا ما دارتش. ما عدا هذا راه ما عنديش حق غنجي ونوقف. وملي حتى في الجواب ديال التقرير انا قريته كيقول لي المارشي هذا وهذا راه كانوا في عهد المجلس. لا سيدي راه ما كانوش في عهد المجلس، كنت معاك سيدي 2016 2017 حتى جبتي حتى في هذا الصفقات. هذا الشيء اللي كتقول فيه راه خطيره السي ماحي، واللي كيزيد ياكد الخطوره ديالو ان الرئيس الحالي خلال الندوه، هذا الكلام اللي كتقول راه خطيره السي ماحي، واللي كيزيد ياكد الخطوره هو ان الرئيس خلال احدى الندوات راه ماشي غير قال هذه المساله هذه، راه قال بانه هو اللي وقف الاشغال نظرا لان كاين هناك اختلاسات. لا معمول قدامي انا معمول قالها في ندوه صحفيه. الا قالها في ندوه صحفيه في الكلوب ديال التيميس قال باللي كاين اختلاسات. قال الامور فيها اختلاسات وفيها، وما كاينش واحد عنده الحق يقول هذه الهضره الا بخبره. باش كتقول لي هذه الهضره؟ ثانيا السي حكا راه كنعاود ناكد لك هذه القضيه، راه ما يمكنش تجي وتبدا تخلص تضرب نص ديال الطريق عاد توقف. السي ماحي انت كمستشار جماعي وقبلها فاعل سياسي فاعل حزبي، دوزتي واحد المرحله ديال التسيير. من بين الملاحظات اللي جات في هذا التقرير ديال الاقتحاص والتدقيق ان في سنه 2016 يزيروا فيها الاغلبيه الجديده للنواب 66% من الصفقات كانت يعني ملغيه او فاسده فيكشن. زائد ان كاين ملاحظات اخرى من بين الصفقات كان ممكن ان يدار الامر لان كانت اخطاء بسيطه. زائد ان واحد النقطه اللي هي اساسيه ايضا من بين الملاحظات ديالها ان احد الصفقات اللي هي الرقم ديالها 5/2017 في اشغال الصيانه الاعتياديه ديال الفابريك الجديده كان مصرح الموارد البشريه انها تشتغل يعني ديال العامله في المدينه الجديده 60 عام، بينما هاد المجلس خدموا غير 4 وما استطاعوش انهم يجاوبوا على هذه الملاحظه. واش ما كيبانش ان كاين واحد الصوت ديال الكفاءه على مستوى السياسي؟ ماشي غير الضعف، وكاين حتى عدم درايه ديال القوانين. مثلا قانون الصفقات ما يمكنليش يكون انا نائب رئيس غنجي غنحضر في لوفيرتور دو بليك كنجهل قانون الصفقات. لي زانومالي اللي كيصيروا هنايا في هذا يمكن نرجعوا لهم الديتاي من بعد. حوايج اللي خطيره اللي تقدر تأدي ماشي غير العزل ولكن تأدي المحاكمه. لان ملي كتجي مثلا نعطيك انواع ديال الصفقات اللي هذا ملي كتجي الصفقه وكطيح على واحد وكتجي انا من بعد وتلغيها، هذاك السيد الا مشى للمحكمه وقيد لي كمجلس راه غيربحني. الصفقه طاحت عليه وتحيدها ليه وتعاود الصفقه وما طيحهاش لان ما بغيتيش تطيحها وتعاود النوبه الثالثه تطيح على حكار عاد ندوزها. كاين شي الحمد لله حكار ما كيدخلش هادشي الصفقات. المهم حنا دابا وضحنا
شيئا ما بعض النقاط وغنحاولوا في الحلقات القادمه نطيو ثاني شي حويجات. هذه الا ما كانش شي تعقيب ولا شي رد من الطرف الاخر، يعني من الرئيس او من احد اعضاء ديال الاغلبيه، اما الا كان التعقيب ديالهم هما بطبيعه الحال غادي نلقاو روسنا مجبرين اننا ناخذوا التعقيب ونعاودوا نرجعوا عندكم ثاني. الى هنا تنتهي الحلقه الاولى من هذه القراءه في التقرير بخصوص تدقيق العمليات الماليه والمحاسباتيه برسم سنه 2016-2017 للجامعه الجديده. شكرا سي الماحي. اخر كلمه. تنشكر الجديده نيوز على هذا اللقاء هذا، ونرى الاشاره اننا نناقش معكم التقرير كله بحال هكا، كل مره خرجت هذا النقاط الربع ساعه نكمل معكم التقرير كامل. شكرا للزميل حمزه رويجه. الى هنا تنتهي الحلقه ديال اليوم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.